بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. البنات، حبوباتي، دبدوباتي الغاليات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. البنات، اليوم بالمناسبة تاع هذه ال 1er novembre جبت لكم modèle style قفطان بالقطيفة كيما راكم تشوفوا البنات. هاو قماشو مع les manches تاعو، الذرعين تاعو يجيو ب la mousseline. هيا معايا تشوف في الماشينه، راني نطرز فيه، فصلته وراني نطرز فيه. عنده واحد الرشمه البنات تاع les fleurs هابطة منا على ال côté، على اليمين وعلى اليسار كيما راكم تشوفوها. هي كي البنات طرزتها بال rose، rose bébé مع ال doré، خاطر راح ندير له galon doré. هذا القفطان يجي بال galon doré كيما راك تشوف الرشمه البنات. هاي تبدا على اللون هذاك الحرير هذاك ال rose، ومن بعد طرز لي ال doré كيما راكم تشوفوا. رحت فتحت القفطان تاعي ودرت له la finition تاعو كيما وريتكم الخطرة اللي فاتت في الفيديو اللي فات. كيما راك تشوفوا، هاي الرشمه كيف خرجت على الكيف البنات، مفينيه. même البنات كي تشقي باش تحطي ال galon تاعك، تشقي البنات وتخدميه، خي قلت لك وريتك الخطرة اللي فاتت، تخدميه ب la colle، ب la toile collante، تخدميه كيما راكي تشوفيها. voilà البنات، ومن بعد تقفليه. راني نوريلك كيفاه تخدميه. voilà، ها هي كي ودير الخياطة هذيك المفتوحة وتحدديه مليح. خي قلت لكم البنات، الحديد ديما يلعب دور كبير في الخدمة نتاعك. voilà، كيما راكم تشوفوا راني حليت القفطان تاعي ودرت له la toile، وشوفوا الشقة كيفاه جات مفينيه ما شاء الله. même كي تحطي ال galon ما تتعبيش فيه. وال galon تاعي كيما راكم تشوفوا، اني حطيت ال galon، خيطت الخياطة الاولى تاعو. voilà، هاني في ال doré البنات، ومن بعد نروح نزيد له الخياطة الثانيه، نحددو مليح ونزيدو الخياطة الثانيه. هاني نخيط له كيما راكم تشوفوا البنات، نخيط بشوية puisque ال galon البنات راهو صعيب مع القطيفه مع الساطا. درك البنات كي عاد ال galon ما يشحر، يجي فيه، يقول لك الحر بصح ماهوش حر، تيجي فيه النيلون هذاك قليل باش طيحي فيه galon يكون مليح، بصح هذا جاني، يعني قلت لكم جاني مليح. voilà البنات، دوك رحت نفصل les manches تاوعي، يجيو مفتوحين منا على الامام كيما راكم تشوفوا. اني سورجيتو، درت له surjet وكفيتو بال gris ب la couleur تاعو بعد البنات باش ما يبانش. وها كيما تشوفوا la finition ما شاء الله مفينيه. كيما قلت لكم راني نشكر في روحي، كيما يقولوا حوح ويشكر في روحو البنات. voilà، هاني خدمتو، دوك نروح نجيب لكم القفطان كيفاه خرج. voilà، درك نجي، اني جيت جبت لكم القفطان كيفاه خرج ما شاء الله. درت له، خيطت له الخياطة الثانية تاع ال galon، ومن بعد البنات باش نلصق له دركا الذرعين. شوفوا البنات، خرج ما شاء الله مفيني ماشي مكمش. شوفوا البنات، كاني نوري لكم، نقرب لكم مليح باه تشوفوا كيفاه خرج. واللي عندها مناسبة، في المناسبة هذه تاع العطلة هذه، في المناسبة هذه تاع عيد تاع اول نوفمبر، كش ما عندها وحده مناسبة، هز فكرة على القفطان هذا كي عاد هو القطيفة. رانا في وقت القطيفة دركا، تقولي ماهيش بارد الحال بزاف بزاف، بصح normal تقدر تلبس القطيفة وذرعيها ب la mousseline عادي. تهز فكرة على القفطان هذا البنات. دوك نروح la machine ونلصق له. هاني نوري لكم كيفاه نلصق له الذرعين تاعو تاع la mousseline. هاهم كيف يجيو مفتوحين ما شاء الله، يجيو تحفة البنات. هاو كيما راكم تشوفوا. voilà، تهزوا فكرة هكا صغيرة، بالكش يعجبكم الموديل، بالكش أي حاجة البنات في الموديل هذا. دركا راني نوريلكم كيفاه جا، تسماني قفلتو، لصقت الذرعين وقفلتو، وشوفوا كيفاه جا. قلت la finition جات ما شاء الله وموش مكمش نهائي puisque خدمتو البنات مليح بالحديد. voilà، هام les manches تاعي وريتهم كيفاه لصقتكم وكيفاه خرجوا ما شاء الله، خرجوا مفينين. voilà، ودرت له شوية les plis من على الكتاف ولصقت له les strass، ومن بعد نوري لكم كيفاه لصقت له les pierres وندير له craque marocain هذو البنات على ال galon. شوفوا، ها voilà كيما راكم تشوفوا، ونلصقهم كامل من نقولوا من البداية حتى النهاية. voilà، هاني نوريكم فيهم، ان شاء الله يعجبكم هذا الموديل. هيا حبوباتي، ديروا لي j'aime على الموديل هذا وتعليق، ربي يحفظكم. voilà، ومن بعد البنات نروح نلبسوا المانكا ونقول لكم ان شاء الله يعجبكم. في امان الله.